هنا كان لازم الفار يتدخل في اللعبه ديت، لان هنا لو الفار اتدخل وجاب الحكم يشوفها ممكن يحسب ضربه جزاء، حتى لو الحكم ما حسبهاش لازم الفار يقوم بدوره، لان هنا في التحام وكان ممكن يبقى في ضربه جزاء لنادي الزمالك. لو اول حاجه هنشوفها مع بعض، هنا الحكم حسب لمسه يد على لعيب الزمالك. لما نشوف مع بعض كده هتلاقي الكره جايه بجسم اللاعب مش في اليد، وهنا طبعا قرار الحكم قرار خطا حتى لو جت في اليد بعد ما جت في الجسم، لان هنا القانون بيقول لو الكره جت في اي جزء من الجسم وراحت لليد ما بتتحسبش مخالفه، فهنا طبعا قرار الحكم قرار خطا. نروح للحلقه اللي بعديها، هنا لعيب الزمالك كان بيطلب ضربه جزاء، نشوف مع بعض كده هل في التحام ولا لا. بص على قدم لعيب وادي دجله، القدم هنا مرتفعه والكره على الارض، عمل الالتحام زي ما احنا ما شايفين مع بعض. هنا الالتحام موجود، يعني طالما الالتحام موجود بالطريقه ديت حتى لو بعد كده لعيب وادي دجله نجح ان هو ياخد الكوره، لكن قبل ما ياخد الكوره في التحام زي ما احنا ما شايفين مع بعض. هنا كان لازم الفار يتدخل في اللعبه ديت، لان هنا لو الفار اتدخل وجاب الحكم يشوفها ممكن يحسب ضربه جزاء، حتى لو الحكم ما حسبهاش لازم الفار يقوم بدوره، لان هنا في التحام وكان ممكن يبقى في ضربه جزاء لنادي الزمالك لو الفار اتدخل. نروح للحلقه اللي بعديها، هنا خطا لصالح لاعبي الزمالك، هنشوف مع بعض هتلاقي في تدخل بقوه على قدم اللاعب، هنا الحكم حسب المخالفه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها، هنا خطا لصالح لاعبي الزمالك، هنشوف مع بعض لاعبي الزمالك لعب الكره وبعد كده لعيب وادي دجله عمل معاه التحام بالقدم، هنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها، هنا برضه خطا لصالح لاعبي الزمالك، شوف مع بعض هتلاقي لعيب وادي دجله بيستخدم اليد، وهنا الحكم حسب المخالفه وادى اللاعب انذار باعتباره ان هو بيعطل الهجمه وقرار الحكم قرار صحيح. نروح للحلقه اللي بعديها، وهنا خطا لصالح لعيب نادي الزمالك، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي اللاعب بعد ما لعب الكوره حصل معاه التحام زي ما احنا ما شايفين مع بعض. اول حاجه هنا القدم ما لمستش وش اللاعب. طيب هل هنا لعيب وادي دجله يستاهل انذار ولا لا؟ في حكام بتدي انذار في اللعبه دي، وفي حكام تانية تقول لك لا لعيب الزمالك هو اللي نازل للكوره، واصبح هنا لعيب الزمالك بيتحمل هو كمان المسؤوليه فما فيش انذار. في حكام بتدي انذار وفي حكام ما بتديش انذار. نروح للحاله اللي بعديها وهي طرد لعيب نادي الزمالك. اول حاجه ان هو لعيب الزمالك ضرب لعيب وادي دجله بدون كوره، ده سبب اساسي ان هو يطرد. تعرف لو الكوره ديت التحام اثناء المباراه كان ممكن ياخد انذار عادي، لكن هنا الضرب بدون كوره بالطريقه ديت اصبح ان في تعمد ومفيش اي منافسه على الكوره، في تعمد هنا للاذى، فطبعا هنا الطرد مستحق. نروح للحلقه اللي بعديها، هنا خطا لصالح لاعبي الزمالك، هنشوف مع بعض هتلاقي فيه التحام بالقدم، وطبعا هنا الالتحام موجود بس هنا الحكم ادى اللاعب انذار وده التحام ما يستاهلش الانذار. نروح للحلقه اللي بعديها وهي حاله طرد لعيب وادي دجله، هنشوف مع بعض هنا هتلاقي لعيب الزمالك في بدايه اللعبه بيستخدم اليد، بعد كده لعيب تاني من وادي دجله عمل معاه التحام بالقدم زي ما احنا ما شايفين مع بعض. اللاعب ده خد الانذار الثاني، كان عنده انذار اول بسبب تعطيل اللعب وخد الانذار الثاني واداله طرد، طبعا هنا الانذار الثاني مستحق والطرد مستحق. دي كانت اهم الحالات التحكيميه في مباراه الزمالك وفريق وادي دجله. شكرا.